السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حالة البحر اليوم 19/8/2026. زي ما احنا شايفين يا جماعة، بحر النهاردة عدل. سرعة الريح 4 الهبات 8. اتجاه الريح شمالي لشمالي غربي، وهيبقى غربي معانا شوية برضو. مية صافية، نلحق اللي عايز ينزل يلحق بدري قبل الظهر، قبل ما الريح يغير المية تعقم. توفيق للجميع. متنساش تتابعني في آخر الفيديو عشان يوصلك تقرير كل يوم 6 الصبح. بالتوفيق يا جماعة.